Coucou حبيباتي غوسيت غوزي كوم دابيتود دي غوسيت تري فاسيل ا فير. انايا جبت لكم هاد الخطره الكسره كيما كتشوفوا. كاين كسره نورمال تاع دقيق وكاين كسره بلي زيبيس كيما راكم تشوفوا هنايا لي زيبيس اوسي ومن بعد نقول لكم عليهم. هنايا درت كيلو دقيق درت له ان باكي دو لوفور شيميك يعني باكي تاع خميره تاع الحلويات كيما راكم تشوفوا. سييت ندير لكم لا فيديو على بالي بلي حتجي شويه طويله مي سييت ندير لكم بلوس دو ديتاي باش تشوفوا تري بيان واش درت كامل كيما راكم تشوفوا. قلت لكم درت كيلو دقيق درت له ان باكي تاع الخميره تاع الحلويات. بون درت نواره بون انا جيفيت لي مارك على جال لا بوبليسيتي مي كي نخدم بحاجه ماذا بيا تخدموا بلا ميم شوز باش تعطي لكم نفس النتيجه. دونك هنايا كيما شفتوا ايتيليزيت ميم دقيق موين ايتيليزيت تاع ماما. دونك بور لو مومون انايا بارابور لواش كاين كامل في المارشي جو بريفير تاع ماما. دونك رانا درنا الملح حطيناه دو كوتي كوم دابيتود. نقول لكم الملح انا توجور جو ميلونج با مع الخميره ولا مع لا لوفور ولا بون لا لوفور بيان سور قلنا خلطناها تري بيان مع الدقيق. هنايا درنا الملح كيما راكم تشوفوا. لاحظوا الطريقه اللي استعملتها انايا. درت له الماء وخليته دو كوتي باش يتشرب بيان الملح هذاك ويدوب ما يجيناش كروستيه وما يجيناش محبب في الكسره تجيها مالحه وتجيها لا. دونك هنايا استعملت قسم غير تاع قهوه تاع الخميره تاع الخبز. درت لها تاني شويه ماء وغطيتها خليتها في الكوتي تاعها ماشي مع الملح بيان سور ما نسحقهاش تخمر كيما موالفه مي نسحقها او مو تمد لي في هذاك طري شويه في الكسره. دونك هنايا درت زيت زيتون كيما شفتوا وزدت عليه زيت نورمال زيت تاع القليان كيما نعرفوه كامل كيما يقولوا له زيت المائده. دونك كيما راكم تشوفوا درنا الخليط تاعنا الحين نخلطوه تري بيان سور نبسوه نسيو كيفاش ندخلو الزيت هذاك في كامل الدقيق ديالنا تري بيان باش كامل يتشرب هذاك الزيت وكامل يتبسس لنا تري بيان. هاد الطريقه مهمه جدا. كاين بزاف اللي تبان لهم نورمال انايا جو بريفير ديروها هكذايا ماشي ديروا الماء والزيت مع بعضهم باسكو الماء والزيت ما يجيكمش مبسس فريمون كيما يلزم. دونك الكسره هذه سكي بيان فيها سيكو تقدروا تاكلوا بها في الماكله نورمال فلفل ولا اوتر شوز ميم كاين اللي يحبوا ميم الشربه يحبوها بالكسره هذيا وتقدروا سي تشربوا بها قهوه تقدروا تاكلوا بها اللبن الحليب. وكما رايحين تشوفوا هنايا سكي بيان في الكسره تاعنا كي نديروا اون بارتي راح نشوفوا حنا نقسموها اون بارتي نديروها نورمال و اون بارتي نديروها بلي زيبيس. دونك هذيك تاع لي زيبيس كي بيان فيها سي كو ميم دراري صغار تقدري توكليها لهم. انا بون ناكلوها لي فرحانين سورتو نلعبي شويه على لي فورم على الاشكال يعني كي يشوفوها الشكل تاعها شباب ولا كي يشوفوها الشكل تاعها هكذا كسره صغيره ولا عارفين بلي حين ياكلوها باسكو ياكلوا بوكو بلوس بعينيهم. وسكي بيان تيا عندك سيكو تكوني بروفيتيتي ديتي للدراري حاجه مليحه سورتو كو هنايا لي زيبيس تاعي اللي حنستعملهم. اهم حاجه استعملتها هي بذور الشيا اللي معروفه بالفيتامينات تاعها معروفه بلي بيان في تاعها. انا جو بريفير توجور انتيغري لي برودوي اللي ملاح لصحتنا. دونك هكذايا نبروفيتيو من الحاجه ماشي غير بنه وشكل لكن ذوق ومنفعه خاصه. دونك كيما راكم تشوفوا نعجنوا تري بيان ما نخافوش العجينه تاعنا ما نخافوش كي نعجنوها ما نخافوش تيبس لنا ما نخافوش تفسد لنا. علاش كيما راكم تشوفوا لا تكستور تاعها تجينا توجور طريه باسكو فيها الزيت وباسكو سورتو بسسناها في الاول. دونك هاوليك علاش نقول لكم مهم جدا تبسيها تري بيان قبل ما تزيدي لها الماء. لو كان ديري الماء قبل ما تبسيها تما صح تعجن لك توليك شغل مطلوع. دونك فوالا كيما شفتوا هنايا انا ما استعملتش لا فارين دونك نستعمل غير الدقيق ومام كي نفتح ولا الدقيق ديالي ما نستعمل حتى حاجه غير ولا حبيت انايا للتزيين ولا حبيت ندير شويه دقيق ونفتح عليها الكسره تاعي باش تجيني برك لي فيه هذاك اللي من الفوق تاع الدقيق. دونك هذيك سا ريستو شوا توجور يعني اختياري. مام قلت لكم مام دوكا تشوفوا الاشكال اللي استعملتهم انايا
يقعدوا اختياريين. مام التقطيع تاع الكسره تاعكم اختياريه، تقدروا ديروا كيما رايحين تشوفوا الكسره اللي بلا لي زيبيس، درتها نورمال، درتها دويره نورمال و كسره نورمال كيما مالفينها وطيبتها. دونك ابخي هاد الحاجات كامل زيادات، هاد الحاجات كامل يقعدوا لكم. انايا جو بريفير كي ندير الكسره ديالي كي نكمل العجينه تاعي توجور جو بريفير نخليها تريبوزي شويه، ماذا بيا يعني تسيي وتخليوها تريبوزي، ماشي تخمر، هي ما تخمرش ما تخافوهاش، ماشي اللي تخمر مي تخليوها تريبوزي واحد 5 مينوت ولا باش تتحط برك العجينه تاعكم. مليح العجينه كي تتحط تساعد بزاف في الخدمه. دونك كيما راكم تشوفوا العجينه تاعي تقعد توجور مبسه، نزيد نعجنها شويه على لو بلان طراواي. دونك نحطها هكذايا قدامي نعجنها شويه. جيسبر راكم تشوفوا بيان الطريقه. المهم بون هنايا نبريسيزي لكم حاجه برك، ما يهمش الطريقه تاع العجن تاعها، المهم تسيو تعجنوها بيان، دخلوها بيان في بعضها. في هذه صح، في هذه مهم جدا تدخل العجينه في بعضها باش ما تتفتح لكمش، سورتو كو فيها الزيت. ومام كي ديروا الزيت ماذا بيكم الزيت ما تغلبكمش، تسيو كيفاش ديروا الزيت قيس. دونك كي تشوفوا تبست لاباط تاعكم سي بون. تقدروا مام الزيت ماشي كيما الماء، تقدروا تزيدوا بالعقل وتشوفوا لاباط تاعكم تولي لكم كيما تاع قريب كيما تاع المقروط، تبسس قريب كيما تاع المقروط. ومن بعد كي تزيدوا لها الماء تعاود تنطم، ما تخافوهاش، سورتو كو الدقيقه هنايا مويا ماشي حرش، دونك يشرب كامل. دونك كيما راكم تشوفوا نسيو نعجنوا بيان العجينه تاعنا باش تدخل في بعضها، باش من بعد تنطم لنا فاسيلمون. دونك فوالا جيسبر كامل تعجبكم هاد لا ريسيت. اي او فينال انايا جيساي نسيي نجيب لكم الوصفات السهلين، الوصفات اللي ديروهم في مده قصيره واللي يساعدوكم كامل، وابخي كل واحد واش يحب. وجيسبر تاني تدعموني شويه في القناه تاعي، كواني جديده معاكم. دونك ويلا حبيتو نجيب لكم دي غوسات جدد، ولا بالك نقدر نكون عندي دي غوسات وما رديتش البال ما حطيتهمش، ولا وكيما مالفا نقول لكم الوصفات ماشي غير تاع الماكله. دونك مام نصائح اخرى فيما يخص الشعر ولا البشره ولا اوتر شوز، تقدروا تكتبوا لي في لي كومونتير، تقدروا تسقسيوني واش تحبوا، تقدروا دومونديو لي واش تحبوا كون فيديو. جيسايغي توجور نحاول توجور نكون عند حسن الظن ونجيب لكم كامل الوصفات اللي تحبوهم. دونك كيما راكم تشوفوا مور ما كملنا العجينه تاعنا نجيو هنايا نشكلوها كريه، نفتحوها شويه، نحطوها قدامنا، نفتحوها بالحلال. دونك كل واحد كيفاش يقول الحلال الجعاد. دونك جيسبر ان شاء الله تكون تبان لا فيديو بيان. جيسبر راكم تشوفوا بيان كيفاش راني نخدم. ابري الخدمه كاين كل واحد كيفاش يحب يخدم، وكل واحد واش يساعدو في الخدمه. دونك المهم سي لا ريسيت، المهم سي الاساس تاعها. ابري التشكيل كيما قلت لكم ولا الخدمه كل واحد يدير كيما ساعدو الحال، وكل واحد يخدم بواش عنده بيان سورتو. مام دوكا كي تشوفوا مام في لي زيبيس بون هادية كيما راكم تشوفوا كسرة نورمال، ما زدت لها حتى اضافات. في الدوزيام بارتي اللي قسمتها بيان سور حنزيد لها لي زيبيس. ابري لي زيبيس راني درت لكم ديجا افون كسرة تاع الخضره كيما نقولوا لها حنا بالقبايليه اغرم الحوال. دونك درتها ديجا، دوكا سي تجي ناشفه بلي زيبيس برك. دونك حبيت برك نقول لكم بوغ لي زيبيس ديروا واش تحبوا نتوما. تقدروا كاين مام اللي يديروا بذر الكتان، كاين اللي يديروا القزبر، كاين اللي يديروا الزعتره، كاين اللي يديروا النعناع، كاين كل واحد واش يدير. برك هنايا ولا درتوا حاجه ديروها ناشفه، دونك باش تقعد لكم هكذا كروستيونت هذيك الكسره باش ما تجيكمش طريه، باسكو الكسره تاع الخضره تجي شويه طريه باسكو ترفد روحها بالماء تاع الطوماطيش البصل انسي سويت. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا دونك حليت الكسره ديالي،
خديت وقتي كامل وقعدت نحل بلا عقل باش نقدر نحكي معاكم شويه، نقدر نهضر معاكم شويه. دوماج كو ما نقدرش نهضر معاكم هكذايا ان ديريكت بور سافوار لي رومارك تاعكم ولا واش حبيتوا تقولوا لي. دونك جيسبر تكتبوا لي في لي كومونتير، جيسبر t'abonner de plus en plus, j'espère partager les recettes تاوعي avec vos amis, avec vos proches ان شاء الله يبروفيتيو منهم. وهكذايا باش يوصلوني اوسي الملاحظات تاعكم، باش ولا كاين حاجه لازم نبدلها، حاجه لازم نزيدها. دونك هذا هو لو بوت تاع القناه هذيا، وهذا هو لو بوت ديالي اوسي كي راني ندير هاد لي غوسيت. دونك انا نمد واش نعرف وماذا بيا يقولوا لي تاني الناس واش يعرفوا، نتعلم من عندكم وتتعلموا من عندي. هذا هو لو بوت تاعنا. دونك كيما راكم تشوفوا لي زيبيس، فوالا انا لي زيبيس هنايا استعملت القرنفل، استعملت القرفه، استعملت القزبر الملحي، استعملت بذور الشيا اللي نعتبرها اهم شيء هنايا. دونك كاين مام اللي يحبوا يديروها بفلفل الكحل، كاين اللي يحبوا يديروها بحاجه واحده اخرى. دونك كاين بزاف اوسي. دونك جو مرابيل وحده السيده هضرت هكذايا خطره في لا تيلي ولا والله ماني شافيه اكزاكتومون وين سمعتها، للدراري صغار اللي ما ياكلوش. دونك لا مامون ضامنه بلي ياكلوا الكسره باغ اكزامبل. دونك واش دير لا بودر تاع الحلبه، لا بودر تاع الحلبه ديرها في الكسره، ديرها في الخبز باغ اكزامبل. دونك نعرفوا باللي الحلبه توكل الحلبه. دونك ما نروحوش الافي بوتوكس كوتي بوتي بيان سور. دونك نقعدوا في الاكل. دراري صغار كاين بزاف دراري صغار ما ياكلوش، كاين بزاف دراري صغار ما يحبوش. ديجا يسوفي تقولي له تاكل خلاص تم يمرض، تم يدير حاله ما يحبش ياكل ليتو. وهاد الحاجات كامل تاني تعبوا بزاف الوالدين، يتعبوا بزاف لي بارون. دونك هذه فكره حبيت برك نقولها لكم، تفكرتها. دونك جو بروفيت باش نقولها لكم. كاين بزاف اللي يديروا الحلبه في الكسره ولا في الخبز. دونك دراري صغار كاين اللي يديروها في لي غاتو اوسي. دونك ان شاء الله نديرها لكم كاش نهار. سورتو نخيل لكم ان غاتو اللي على بالي باللي يكون ما تبانش فيه الحلبه ودراري صغار ياكلوها. دونك جو بريفير سي اون بون ايدي بوركوا با، الحاجه اللي تنفعنا كامل علاش ما نسيوهاش. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا عجنت تري بيان لي زيبيس ديالي، دخلتهم تري بيان في العجينه. ابري هنايا ما حاش نركز على لا فورم اللي حتخرج لي في العجينه تاعي كي نحلها، وعلاش باسكو راني رايحه نشكلها. دونك لو بوت ديالي هنايا كيما راكم تلاحظوا، كيما موالفه نقول لكم توجور انا نركز على لي زانفون، على دراري صغار اللي ما ياكلوش واللي مليح عليهم اوسي الحاجه. بون ميم لينا حنايا ميم في لا بريزونطاسيون تاع لي بلا تاعنا سي جولي، بوركوا با نحطوا هذوك لي بياس صغار. ايتو انا بيرسونيلمون نحبهم ونحب كي يكون لو بلا شباب. دونك وحنايا توجور نقولها لكم ونعاودها لكم، نحبوا ناكلوا بعينينا اوسي، ما لازمش نكذبوا على روحتنا. دونك هنايا دراري صغار كي ديروا لي فورم هذوك شابين. ابري بور لي فورم سي او شوا، توجور نقولها لكم. ومام التزيين من الفوق عندك طابع تستعمليه ولا استعمليه. دونك دوك تشوفوا كيفاش راح نستعمل انا جوست بور فو مونطري ا بو بري هكذايا كيفاش يخرجوا. دونك هنا كي نديروا الاشكال هذوك المصغره مدورين، ولا تقدروا تستعملوا ورده ولا قلب ولا لونفون سالاتير. لونفون يروح ياكل الحاجه بور لوي سي كوم سي راح ياكل ان بسكويت، كوم سي راح ياكل ان غاتو بور لوي كشغل ماوش ياكل ماكله. باسكو لي زونفون ريماركيو حاجه 80% دي زونفون ما يحبوش ياكلوا، ما يحبوش الكلمه هذه جاب لي ربي ما يحبوها تاع كول تاع ماكله. دونك كي تقولي ان غاتو ولا ان بسكوي يفرح لونفون وياكلها افيك بليزير. دونك كيما راكم تشوفوا شكلتها شكل عادي جدا بالمول هذاك اللي نخدموا به بليزيور شوز، لي سابلي ولا اوتر شوز. دونك لي طارت ولا. دونك شكلت الكسره ديالي بهدايا فاسيلمون، وكي طيبوا يجيو بزاف شابين وبزاف يشهيو وبزاف يهبلوا. دونك انا راني نوري لكم ابري ونحكي معاكم شويه على الكسره، على واش فيها واش ما فيهاش، كيفاش نخدموها. مي ابري لو غو
لو غو والله العظيم غير بزاف بنين. لي زيبيس برك قلت لكم سي او شوا. وعلاش؟ باسكو بالك انا نحب حاجه وواحد اخر ما يحبهاش، بالك انا نحب انغو واحد اخر ما يحبوش، اي فيس فيرسا تقدري نتيا تحبي انغو انا ما نحبوش. دونك لي زيبيس قلت لكم ناكد ونعاود سي او شوا على حساب انتي الذوق ديالك ولا ذوق العائله ديالك ولا ذوق الناس اللي رايحين ياكلوا هاد الكسره ديالك. دونك فوالا توجور نديرو بلا فورشات. على بالكم بلي سي تري امبورطون باش ما يديرناش قشره، باش ما طيبلناش مفرق على القشره على الكسره. فوالا هاوليكو علاش، وباش طيب لنا الداخل سورتو، باش كي تكون طيب من تحت ولا كي نقلبوها تاني باش تزيد طيب الفوقانيه هذيك تدخل لا فابور هذيك، تدخل السخانه هذيك، وهذيك السخانه طيب الكسره ديالنا من الداخل. دونك كيما راكم تشوفوا هذه الكسره تاعنا الاولى كامل لي نورمال. لا دوزيام كيما رايحين تشوفوا، شوفوا شكلتها واللي قعدت لي لاباط هذيك درتها دويره نورمال سامبل وزدت شكلتها بهذاك الطابع تاع المقروط. ان شاء الله كامل تسيو هاد لا غوسيت، نوعدكم باللي ان شاء الله نسيي المجهود تاعي نديرو كامل باش نجيب لكم دي غوسيت اونكور بلو فاسيل اي بلو رابيد وبالصحه والراحه عليكم. ان شاء الله كامل تجربوا لا غوسيت.